داخل ودير كاميرا هنا بحال الصدفة وتيصورنا في رجال الدرك ديالنا اللي قايمين بالواجب ديالهم وبخدمتهم. وكما كتعرف الاخ كريم، راه المغاربة كلهم كيشدوا الطريق وعارفين الخدمة ديال رجال الدرك فوق ال chantier كيفاش دايرة، البرد عليهم، الشتاء عليهم، كلشي عليهم. في الاخر يجي واحد يبتز لينا حنا، صح، يبتز لينا gendarmerie ديالنا ويصوروا وما عندوش الحق يصوروا. صور واحد دير كاميرا وتيقول له هو طفي طفي الكاميرا، والاخر تيهضر معاه ب l'anglais. شوف، عنده النية ديال باغي يدير هو روبورتاج ديالو، هذه راه باينة من الطيارة. حنا راه ماشي عندنا الكرون، ماشي عندنا الكرون. علاش هو تعصب عليه؟ داك تعصب بحال هكاك، c'est normal. اسمح لي، واحد لا راه فهمو، راه عارف، راه gendarme هذاك، راه تبارك الله، راه ما خدا داك ال tenue الا هو تلقى بزاف ديال التدريبات والقرطاس وال tir وكذا وكذا، وزاد على داك الشيء ديال ال psy، وزيد على بزاف الامور، قاري ديال بصح. تحية كبيرة لذاك الدراكي، والله حتى رجوله، بالله قسما بالله الا رجوله. ويجي واحد من لهيه يجي يبتزو ويدير ليه الكاميرا ويجي عنده، انت راك مخالف، ملي وقفك طبق معك القانون، ما ديرش ليه كاميرا تجي تبقى تصور فيه. شكون انت اللي كتصورو؟ كاميرا professionnelle. professionnelle، والله ما تلقى عند شي صحفي هنا في المغرب هذيك، بالله في النية ديالو. شوف شوف خويا، ما تقول لي حتى كلمه. هذاك يا اما كيدير روبورتاج على المخزن ديالنا حنا، ولا مدعوم من طرف شي جهة اللي هي معاديه للوحدة الترابيه ديالنا حنا، او شي. شوف، هذاك ما كانش عليه بعدا يخرج، ما اذا كان باقي ما خرجش من هنا من المغرب. خاص الناس مسؤولين يراقبوا الهاتف ديالو، هذه اول حاجه، مع كيتواصل، ويشوفوا الصور اللي عنده في الهاتف ديالو، ويقوموا بواحد العملية تفتيش اللي هي دقيقة في السيارة اللي كان راكب عليها هو الزوجة ديالو. حيت هذا السيد هذا اللي جا دار احنا ما نقولوا ما يخلق، الحمد لله. شوف، راه ما غيخلق لنا لا مشكل لا والو في الجهاز ديال الدرك الملكي. حنا عندنا الثقة الكاملة في الناس المسؤولين ديال الدرك الملكي، وعندنا الثقة الكاملة في الجنرال حرامو، وعندنا الثقة الكاملة في المؤسسة كاملة ديال الدرك الملكي. هذاك الدركي قام بالواجب ديالو، وتحية كبيرة ليه بهذا المنبر ديال ميديا لايف مع عند ياسين الهوته. والمغاربة راه كلهم فرحانين بالاداء اللي قام به. والله العظيم الى اصدقاء ديالي اللي في قهوه، حوالي 30، نقول لك 40 واحد، الى فرحانين بداك الجدارمي. قال لك الله يعطيه الصحه، ما قام الا بالواجب ديالو، بالعمل ديالو كدركي. خلينا من الهضرة الخاويه، يقول لك شي واحد تيخسر الهضرة ولا ما تيخسر الهضره. حنا راه مغاربه، راه كنتعصبوا، ردة الفعل ديالنا ما تعرفاش كيفاش دايره. ملي انت مريح في خدمتك وواقف وكتقول راك الشيء، هو كي كنهبط ليه ال tension، ملي كان بارك تيقيد، ملي بان ليه واحد جاي يدير كاميرا، c'est normal غينفعل. قال ليه طفي الكاميرا ديالك، راه عطاه واحد الامر، والاخر ما امتثلش، قال ليه لا. علاش تقول gendarme لا؟ حنا راه مغاربة وسط بلادنا وكنمتثلوا، وحنا كنعرفوا القانون، اللي ما امتثلتيش راه كتسمى مواطن غير صالح. وهذوك الناس اللي كيسوقوا دوك السيارات اللي هما بالعربية تاع كيتسموا les caravanes، كنعرفهم تيطبقوا القانون comme il faut ملي كيدخلوا للبلاد. حيت علاش؟ كيدوزوا من عده مراحل وبزاف ديال الدول كيدوروا عليها. alors ما يجيش المغرب هنا ويصحابنا حنايا راه عندنا الكرون وتجي تصور لينا gendarme. حنا عارفين دوك الناس صحاب les caravanes ما تيطبقوا القانون، ما تيدوبلوا، ما تيحرقوا ضو احمر، ما تيمشوا بسرعه. la plupart ديالهم تيمشيو بال 40، لا وسط المدينة لا خارج المدينه. هذا بالضبط اش دار؟ دار مخالفة بالعاني بالعاني باش يتلاقى مع les gendarmes، باش يستفزهم، باش يصورهم. شوف النية المبيته اللي كانت عنده كي دايره، وشكون الجهة اللي داعمه هنا اللي بغينا. هذا هو السؤال المطروح: شكون هاد الناس اللي داعمين هاد السيد؟ وشكون هاد الناس هادو اللي قالوا لي سير صور؟ شكون هاد الناس اللي قالوا لي سير شوف شنو؟ الله اعلم، يقدر يكون كيدير برامج. راه سمعت انا، الله اعلم، يقدر يكون ماشي اول مرة كيصور هاد السيد هذا. ما عرفناش اش من جنسية عنده ولا اش من. تقولوا حنا السجن تقرب الموضوع عادي. واش شريف، راه ما عندهم ما يصوروا منا. حنا تبارك الله وصلنا برجال الدرك ديالنا، عارفينهم تيقوموا بالواجب ديالهم comme il faut. عندنا الثقة الكاملة فيهم. حنا ديما حنا مقبلين على la coupe du monde غادي يدار هنا، coupe d'Afrique غيدار هنا، طرقان هما كلشي كيتصور. اما دوك الحاقدين الحاسدين، دوك الغيورين لهاد البلاد وهاد الوطن هذا، ما عندهم ما يصوروا. هادشي اللي دار هذاك خينا ما عندهم ما يصور به. الدركي راه غيبقى ان شاء الله خدام خدام خدمته. وتحية كبيرة من ميديا لايف الجنرال حرامو، وتحية كبيرة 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 للقائد الاعلى صاحب الجلاله محمد السادس نصره الله، وتحية كبيرة للقراي ديال الكبار ديال الدرك الملكي، وتحية كبيرة l'adjudant ديال المغرب كامل، وتحية كبيرة ال sergent-chef ديال المغرب كامل، وتحية كبيرة لاي عنصر خدام في الدرك الملكي. علاش؟ حيت هذوك الناس راه واحد الجهاز اللي هو تبارك الله وصل عن اللي هو قوي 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 في هذه البلاد هذا. راه ما يمكنش يجي واحد حنا يخسر لينا السمعة ديالنا حنا بسبب les vidéos اللي هو طائش، اللي هو ما فهمش راسو مع من تيهضر وما عرفش راسو مع من كيهضر. راه كيهضر مع واحد اللي هو متمرن، اللي هو تبارك الله وصل عن به gendarme كفء. دابا كنلقى بعض الكومونتات كيلوموا الجداري بحال دوك الناس عمرهم ما شريف. عمرهم ما تعصبوا. حنا بلادنا هذه حنا كاع تنتعصبوا. راه المشاهدين الكرام اللي كيتفرجوا فينا دابا راه غيشاطروا نفس الراي، راه كلنا كنتعصبوا وردة الفعل ديالنا تقدر تكون صعب من داكشي اللي شفتو. حنا راه مغاربة وديما غنبقاو مغاربة وغنهزوا ببعضياتنا. الدركي راه ديالنا ماشي ديال شي دولة اخرى. الله يرحم الوالدين وما تشوشوش على الدرك. والغريب في الامر هو كنشوفوا بعض البلطجيه، انا نسميو بلطجيه وخونه، نسميو خونه ديال الوطن. هادو راه خونه ديال الوطن كنسميوهم. علاش كتبارطاجيو هاد les vidéos هادو؟ علاش تبارطاجيهم؟ علاش زعما اش بغيتو ديروا نتوما؟ اش تصور ملي كتبارطاجي لواحد؟ زعما اشنو بغيتي تبين ليه؟ ها اشنو كتبين ليه؟ كتبين ليه زعما الدرك ديالنا حنا ها voilà voilà. اش تخربق؟ اش ترون؟ حنا راه بلادنا هادي، الا ما هزيناش بلادنا ووقفنا مع بلادنا شكون اللي يوقف معاها؟ الا كنتي غادا تبارطاجي في التخربيق والدرك ما كيتسناش شي واحد اللي غيبارطاجي les vidéos ديالو ولا يدير ليه، راه عارفين اش كيديروا وعارفين اش غيديروا. وهذا المسمى قيد حياتي الله اعلم اللي جاي ما عرفتش من دولة، هذا راه غيتاخذوا معاه ان شاء الله اجراءات، وبغيناهم حنا يدققوا معاه. هذا message من عندي انا الهوته. شوف خويا الله يرضي عليك، هذا message ديالي. والله الا تعصبت بالله، قسما بالله والله الا عصبونا بالله. بغيتهم يدققوا معاه في التليفون ديالو ويشوفوا شكون الجهات المعنية بالامر اللي هي وراه واللي دافعينه حتى دار هاد الفعلة بحال هكا. ما لقيتي انت ما تصورنا حنا الناس ديالنا اللي خدامين نهار وليل وصباح وعشية والشتا والبرد والزلزال وما عرفت شنو هو، تجي انت تصور لنا في كاميرا، داير كاميرا خاسر عليه كاميرا، جاي باغي تستفز وانت دير لي بحال هكاك. حنا ملي كنمشيو لاوروبا كنستفزوا شي بوليسي ولا كنديروا شي كاميرا شي بوليسي ولا كنديروا شي حاجة كنحترموا القانون ديال الدولة اللي غيمشي لها المواطن المغربي. ولهذا انت دخلتي الدولة ديالنا خاصك تحترم القانون ديالنا. قال لك في الكاميرا، بمعنى طفي الكاميرا. انا ما فهمتش، انا normalement بحال هكا كان يتعتقل ويدوز الاقرب سرية تما ديال الدرك الملكي ويحققوا معاه ويشوف هذا السيد هذا التليفون ديالو شنو هما الناس اللي اتصلوا به والصور اللي عنده تما وذاك التليفون باش عامر. وتحية كبيرة للنيابه العامة ديال المغرب كامل. ماشي اول مرة كيصور، يعني déjà. وراه شفت انا واحد الفيديو قبل ما هذا الفيديو هذا، راه ماشي اول مرة كيدير بحال هكا. هذا الله اعلم بان بحال كيدير des reportages. اذا هذا كيتسمى واحد بحال جاسوس كيتجسس علينا في البلاد ديالنا. طالق هذيك القضية زعما راه مراته. شوف هذاك حنا كنحترموا اي زائر في العالم كنحترموه، سواء في طريق السيار ولا في الطريق الساحلية ولا في الطريق الوطنية رقم 1 ولا 2 ولا 10 ولا 20 كنحترموه. ولكن باش يجي ويدير هاد البسالات بحال هكا، كل التضامن مع الدراكي ديالنا.